بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نديرو درس جديد اللي هو درس جد مهم. لازم تركزوا شوية معنا باش تفهموه، وحتى يتسنى لكم أنكم تفهموه لأبنائكم. نبداو. إذا هنا عندنا هذا الدرس اللي هو حول لي زادجيكتيف بوسيسيف. لي زادجيكتيف بوسيسيف بمعنى صفات الملكية. هذا الدرس راهو على لي زادجيكتيف بوسيسيف اللي هي صفات الملكية. نبداو. لي لو ديالوغ. ديالوغ هو حوار. اقرأ الحوار. Où vas-tu? Où vas-tu? أين أنت ذاهب؟ أجاب التلميذ وقال Je vais chez mon ami Majid. هنا درت لكم لا ليزون، قلت نا يعني je vais chez mon ami Majid. أنا ذاهب عند صديقي مجيد. صديقي مجيد. mon ami. mon ami صديقي أنا. d'accord mon ami مجيد يعني صديقي أنا مجيد. كي نجيو للدرس احنا هنا راح نقراو لي زادجيكتيف بوسيسيف يعني صفات الملكيه. في الماسكولين نقولوا مثلا كي نكون نتحدث على شيء هو تاعي انا اللي هو هنا مون امي. مون امي بلوتو مون كوزان باردون. مون كوزان هنا مون يعني جو يعني انا. مون كوزان يعني جو نتحدث على الكوزان تاعي انا يعني القريب تاعي انا. وهنا كي يكون هنا مذكر الكوزان هنا راهو مذكر كوزان ماشي كوزين كوزان. كي يكون مذكر نستعملو مون. مون كي يكون هنا مذكر حنستعملو مون. مون كوزان قريبي انا. قريبي يعني قريبي تاعي انا. مون كي نقول مون عرف بلي انا اللي راني نتحدث انا يعني نقول مون كوزان قريبي. اذا كان اللي راني نتحدث عليه تكون مؤنثة كوزين قريبة. إذا كان اللي راني نتحدث عليها هي كوزين حبيت نتحدث على القريبة تاعي ما نقولش مون ولكن نقول ما. أنا اللي راني نتحدث نقول ما كوزين. كوزين راهي مؤنثة داكو راهي فيمينا راهي مؤنثة. إذا نقول ما كوزين قريبتي أنا. أنا اللي راني نتحدث ما يعني أنا راني نتحدث هنا. نستعمل ما كي نكون نتحدث على المؤنث شي مؤنث. ما كوزين. مثلا عندي فيست اون فيست فيستا نقولو ما فيست يعني فيستا تاعي لا فيست ما فيست لان هنا راهي مؤنثة. كي نكون نتحدث مثلا على الكارتابل نتحدثوا على ان كارتابل. كارتابل راهو مذكر. اذا واش حنستعمل بيان سور نتحدث على الكارتابل تاعي انا حنستعمل مون. نقول مون كارتابل محفظتي انا وكأنه هذا المو هو ي زعما محفظتي ي تاعي انا محفظتي. ما كوزين. ما كوزين هي قريبتي. قريبتي انا تاعي هاد القريبة يعني نستعملو هنا مون كوزان كي نكون انا اللي نتحدث. وكي نكون نتحدث على شيء هو مذكر نقولو مون كوزان. كي يكون نتحدث على المؤنث نقول ما كوزين قريبتي. بيان سور دائما هنا انا اللي راني نتحدث. ولكن كي نكون نتحدث مع شخص انت ولا انتي كيف في اللغة الفرنسية كي نكون نتحدث معك انت ولا انتي وحبيت نتحدث على القريب تاعك انت ولا قريب تاعك انتي نقول لك طون كوزان. طون كوزان قريبك او قريبك. كي نكون نحدث على تو كي نكون نقولو تو يعني انت ولا انتي نفسها في اللغة الفرنسية انت ولا انتي نقولو طون شيء هذا تاعك انت يعني طون كوزان قريبك. هذا كوزان راهو مذكر اذا حنستعمل طون. طون كوزان قريبك انت داكوغ. طون كوزان تي هنا طون كوزان يعني قريبك انت. كي نكون نتحدث مثلا على قريبتك انت ولا انت قريبتك ولا قريبتك حنقول تا كوزين.
هذه راهي مؤنثة نستعمل معاها تا، نقولوا تا كوزين، تا كوزين. داكوغ، سواء نتحدث معاك انت ولا انتي نقول تا كوزين. قريبتك انت ولا قريبتك انت، تا كوزين. كي نكونوا نتحدثوا على إيل ولا آل، إيل ولا آل يعني هو ولا هي، على شخص ماهوش هنا وحبينا نتحدثوا على القريب تاعو، نقولوا سون كوزان، نقولوا سون كوزان، قريبه، قريبه ولا قريبها نفسها في فرنسية سون كوزان. ولكن إذا كنت حبيت نتحدث على القريبة تاعك، لا كوزين بلوتو باردون، قريبة تاع شخص ماهوش هنا وعلى هو ولا هي، نقولوا سا كوزين، نقولوا سا كوزين، قريبته يعني سا كوزين. داكوغ، سا كوزين، قريبته ولا قريبتها. داكوغ، سا كوزين القريبة هذه بما أنها مؤنثة حنستعمل سا. إذا نجيو لهنا غابيدمون. مون كوزان، مون كوزان قريبي أنا، نستعملوها مع كي نكون أنا اللي نتحدث، جو كي تكون جو أنا اللي يعني نتحدث نقولوا، وهنا يكون مذكر نقولوا مون كوزان. كي تكون هذه مؤنثة ودايما أنا اللي يعني نتحدث نقول ما كوزين. كي يكون نتحدث معك أنت نقول طون كوزان، وهذه مذكرة نستعملوا طون كوزان. كي تكون هذه مؤنثة ونتحدث معك أنت نقول تا كوزين، ولا نتحدث معك أنت نفسها في اللغة الفرنسية تا كوزين. إذا كنت نتحدث مع شخص ما كاشو هنا بيان سور مع تو. كي نكون نتحدث مع شخص إيل ولا آل، هو ولا هي ماهوش هنا وحبيت نهضر على الكوزان تاعو، القريب تاعو ولا القريبة تاعها، نقول سون كوزان، سون كوزان. هذه راهي مذكرة نستعملوا سون كوزان سون. وإذا كانت هذه مؤنثة نقولوا سا كوزين، قريبتها ولا قريبته. إذا كي تكون هذه مؤنثة نستعملوا سا. هادو يتحفظوا ما، مون، ما في المؤنث، مون في المذكر، تا في المؤنث، تون في المذكر، سا في المؤنث، سون في المذكر. ما، مون، تا، تون، سا، سون. هكا نحفظوهم، وحدة تاع المؤنث وحدة تاع المذكر. إذا complète les phrases par ça ولا sans، يعني أكمل الجمل ب ça ou bien sans. نجو لهنا ونشوفوا il هو، il هو aime quartier، هو يحب كارتي. الوغ واش راح نديرو هنا؟ يلا جاوبوا. نقولوا هو يحب، هنا راهي نجو لهنا خلاص هو اللي يتحدث، بما انه هو عندي زوج نقدر نستعملهم فهو، فهو ولا هي عندي زوج نقدر نستعملهم، نقدر نستعمل سون ولا نقدر نستعمل سا. يعني باش نعرف اسكو نستعمل سون ولا سا لازم نعرف الكلمه اللي جايه من بعد، باردون الكلمه اللي جايه من بعد. الكلمه هذه كارتي راهي مذكره، اذا واش راح نقولوا؟ il aime son quartier، يحب حيه، il aime son quartier. نجيو لهنا elle aime، هي تحب، هنا بدلو دارو فيل مدينة. إذا هنا واش راح نستعمل؟ هنا على بالنا لو يتحدث elle هي، وحنا في هي ولا هو نفسه عندنا son و ça اللي نستعملهم في هو ولا هي. في الصون نستعملوها كي يكون مذكر اللي نتحدثوا عليه مذكر، والسا نستعملوها اللي نتحدثوا عليها مؤنث. نجو لهنا نقولوا فيل، فيل هي المدينة والفيل هي مؤنثة، نقولوا لا فيل مدينة مؤنثة. إذا حنقولوا ألم سا فيل، تحب مدينتها، يعني سا فيل، سا فيل لأن هذه مؤنثة حنستعمل سا، هذا مذكر حنستعملو سون. داكور، نتمنى أنه يكون كلير. حبيت ندير لكم فقط باردون مثلا هنا نعطيكم برك أمثلة. الوغ نحل معاكم هاد التمارين غابيدمون باش يرسخ الفكرة، ترسخ يعني المعلومة. بابا a une voiture، بابا a une voiture، أبي لديه سيارة. الوغ سي voiture واش حنستعملو هنا في لي زادجيكتيف بوسيسيف هادوما؟ شكون حنستعملو؟ الوغ بالعقل، voiture راهي مؤنثة، داكور راهي مؤنثة، voiture راهي فيمينا مؤنث. شكون لو يتحدث؟ بابا، بابا ماشي انا، بابا هو، هو سيك إيل، بابا هو، هو لو يتحدث إيل.
اذا إيل حنا كي نكونوا حافظين نقولوا الإيل نقدروا نستعملوا معاه سون ولا سا. لكن باش نقولوا لا سون ولا سا لازم نعرفوا هذه الكلمه واش هي، اسكو مؤنثه ولا مذكره. هنا لا فواتور راهي مؤنثه، لا فواتور راهي مؤنث، اذا نقولوا سي سا فواتور، نستعملوا اللي تجي مع المؤنث هي سا، سا فواتور، سي سا فواتور. نجيو جي ان فخير، انا عندي اخ، سي فخير هو اخ. اذا جي انا اللي راني نتحدث، جو انا راني نتحدث. اذا هنا بما انه انا اللي نتحدث، كي نكون انا اللي نتحدث عندي زوج نقدر نستعملهم، نقدر نستعمل مون ونقدر نستعمل ما، ولكن لابد ان نعرف الكلمه هذه وشنو هي. اذا هذه راهي مذكر، فخير راهو مذكر، ان فخير اخ. اذا نقولوا سي مون فخير، سي مون فخير. اذا سي مون فخير. لو كان حبيت جو غارد لا ميم ولكن نبدل نقول جي اون سور، j'ai une sœur, c'est sœur. Alors, j'ai une sœur, c'est sœur. Alors, واش راح نقولوا؟ عندي أخت، أنا عندي أخت، أنا. إذا أنا كي نستعملوا adjectif possessif في الأنا عندي مون ولا ما، ولكن لابد أني نعرف الكلمة اللي جاية، لو نون هذاك اللي جاي موراه وشنو هو. إذا sœur هي أخت وهي مؤنثة، إذا نقولوا c'est ma، نستعملوا ma sœur، c'est ma sœur، أختي. سي ما سور. يعني على حسب هذا اللي تعرف اسكو تستعمل مون ولا ما، وايضا لازم تعرف شكون اللي يتحدث. مثلا هنا عندنا ال ا ان كارتابل، هي لديها محفظه. الو هي اللي عندها محفظه، هي حنا ال هي شكون اللي يستعملوا مع هي؟ راح نستعملوا سوا سون ولا سا، ولكن باش نعرفوا شكون راح نستعملوا لابد نشوفوا الكلمه لو نون اللي يجي من بعد. اذا كارتابل نقولوا ان كارتابل، ان كارتابل راهي مذكر، اذا نقولوا سي سون كارتابل، سي سون كارتابل. لو كان حبيت نبدل نقول ال ا الا une robe، elle a une robe. مثلا elle a une robe نقولوا c'est alors elle a une robe. alors نتحدثوا دائما هذا elle a une robe، انا نتحدث دائما elle هي، احنا قلنا هي ولا هو نستعملوا سون ولا سا، ولكن لابد نشوف الكلمه لو نون هذا وشنو هو، اسكو مذكر ولا مؤنث. غوب راهي مؤنثه فيمينا غوب، اذا نقولوا سي sa robe. Elle a une robe, c'est sa robe. هي ثنورتها. Mon frère répare vélo. أخي هو il. أخي هو il. Alors mon frère ماشي أنا، مانيش نقول جو، أنا نقول خويا هو. Mon frère répare. أخي يريبار يسقم يصلح، فوالا répare يصلح. أخي يصلح فيلو دراجة. إذا واش نقولوا؟ أخي هو إيل هو. كي نروحوا لإيل وإل عندنا نستعملوا سون ولا سا، وحنا نجوا لهنا نشوفوا واش هذا لو نون هذا اسكو راهو مذكر ولا مؤنث. فيلو راهو مذكر، ان فيلو مذكر، إذا راح نستعمل مون فخير ريبار سون فيلو. نتمنى انها تكون كلير. مثلا نغارتيو الميم اكزامبل، نقولوا مون فخير، مثلا مون فخير répare, je ne sais pas ce qu'il va réparer, mais mon frère répare sa chaise. أي عنده مثلا une chaise، كرسي عنده كرسي ويسقم فيه، مكسرة ويسقم فيه. alors mon frère répare chaise، كرسي بدلنا هنايا. alors mon frère دايما هو il، حنا il واش قلنا هنا il ولا ال نستعملوا معاها، نستعملوا كي يكونوا نستعملوا سون كي تكون مذكر، نستعملوا سا كي تكون مؤنث. لازم نشوفوا واش حيجي موراه. نجو لهنا نشوفوا الشاز، لا شاز هي الكرسي هنا لا شاز باللغه الفرنسيه راهي مؤنثه ماهيش مذكره. اذا واش حنقولوا؟ مون فخير ريبار سا شاز. اذا اخي يصلح كرسيه، سا شاز نقولوا سا شاز. سي بارابور لهذا تعرف اسكو تستعمل سون ولا سا، ولكن ايضا لازم تعرف اسكو انت اللي تتحدث ولا تتحدث مع احد، ولا مع انا اللي يعني نتحدث، ولا اني نتحدث انت معك انت ولا انت، ولا مع هو ولا هي.
il aime quartier. Il aime quartier. Alors هو il قلنا نقدروا نستعملوا son ولا ça ولكن لابد نعرفوا هل هو مذكر ولا مؤنث لو نو. لو نو هنا quartier راهو مذكر اذا راح نستعملوا il aime son quartier. وكان بدلو هنا il نغارديو توجور il aime on garde toujours même exemple ولكن نبدلو هذا بالمؤنث il نقولوا il aime نبدلوها بفيل مدينة راهي مؤنثة إذا نقولوا هو يحب il aime sa ville. هو يحب مدينته داكوغ sa ville لأنها مؤنثة حنستعمل ça. فوالا يعني عاودت الإمالة il aime maison نقولوا il هو بما أنه il حنا il نقدر نستعملوا son ولا ça ولكن لابد من معرفة هذا هل هو مذكر ولا مؤنث. نجو maison راهي مؤنثة une maison نقولوا بما أنها مؤنث راح نستعملوا ça. إذا il aime sa maison هو يحب منزله sa maison نستعملوا. نتمنى انه يكون كلار معاها في التمرين. دوك نكملوا لا فيديو حتكون شويه طويله ديزولي حنكملوا مع لو تكست. لو تكست اقرا النص. جاسما هو الياسمين. Yasmine, c'est le nom que l'on donne au jasmin en Algérie. Son parfum se répand partout. Yasmine, الياسمين, c'est le nom que l'on donne au jasmin en Algérie. الياسمين هو الاسم الذي نطلقه على الجاسمة في الجزائر. أخذش الياسمين احنا نقوله بالعربية الياسمين ولكن بالفرنسية نقوله لو جاسمة. Son parfum se répand partout. رائحته لعطرها ينتشر في كل مكان. J'ai cueilli cette plante. قطفت cette plante هذه النبتة la veille de mon départ ليلة مغادرتي مغادرتي pour Marseille إلى مارسيليا. قطفت هذه الزهرة ليلة مغادرتي إلى مارسيليا. Je respire أنا أتنفس son odeur رائحتها. Je respire son odeur أنا أتنفس odeur هي رائحته son odeur رائحتها. Sa vue me réchauffe le cœur. Sa vue me réchauffe le cœur. رؤيتها تدفئ قلبي. Ce jasmin هذا الياسمين c'est tout mon village. C'est tout mon village. هذا الياسمين هو كل قريتي. هو le jasmin الياسمين زهرة الياسمين. إذن comment on appelle le jasmin en Algérie? Comment on appelle le jasmin en Algérie? كيف نسمي jasmin في الجزائر؟ Alors قال لك ياسمين. ياسمين c'est le nom que l'on donne au jasmin en Algérie. الياسمين هو التسمية التي نطلقها على الجاسمين في الجزائر. إذن comment on appelle le jasmin en Algérie؟ تقولوا on appelle نحو comment on appelle le jasmin en Algérie Yasmine. يا le Yasmine le yes. Alors Yasmine. نحو comment نقولوا on appelle le jasmin en Algérie Yasmine. Quand Kamel a cueilli cette plante? Quand Kamel a cueilli cette plante. متى quand يعني متى كمال قطف هذه النبتة. قالك j'ai cueilli cette plante la veille de mon départ pour Marseille. alors كي نروحو نكتبو نقولو كمال نحو quand نقولو كمال a cueilli cette plante la veille de son départ. son ما نديروش mon نقولو. alors هنا كي نروحو نجاوبو جواب ثاني نقولو كمال هما داروه بالأ كمال نديرو كيما دارو كمال a cueilli cette plante نجيب لهنا la veille ليلة la veille de ما نقولوش de mon départ تهدر عليه هو ماشي نتا كمال وماشي انا هو كمال. اذن la veille de
son départ يعني ليلة مغادرته pour Marseille إلى مارسيليا. pardon كش كتبت الأم هذا pour Marseille. هكا يكون الجواب. d'accord. إذن avec ta ou bien ton camarade recopie les déterminants possessifs مع صديقك ولا صديقتك انقل recopie انقل الصفات الملكية les déterminants possessifs et les noms sur ton ardoise والأسماء يعني حنقلوا les déterminants possessifs صفة الملكية et les noms والأسماء sur ton ardoise حيكون في القسم وعلى اللوحة ولكن أنا حنا نسطروا فقط. إذن احنا صفة الملكية les déterminants possessifs ولا les adjectifs possessifs شكون هي mon maman ta ton ça son هاهم لي كاين maman ta ton ça son وين نلقاوهم نسطروهم ونزيدوا معاه لو نون يعني لو نون هو هذا هو لو نون هذه adjectif هذا لو نون هذه l'adjectif هذا لو نون هذه l'adjectif هذا لو نون داكور. نجيو للنص تاعنا ونحوسوا عليهم. ياسمين c'est le nom que l'on donne au jasmin en Algérie. ما كاش هنايا sans parfum sans parfum نسطروا هذا واسمو déterminant possessif ولا adjectif possessif والparfum هو le nom هذا le nom وهذا le déterminant. Se répand partout. J'ai cueilli cette plante la veille de mon départ. Mon départ. مغادرتي أنا mon départ. إذا mon هو l'adjectif ولا déterminant possessif والdépart هو le nom الاسم. Pour Marseille. Je respire son odeur. Je respire son odeur. رائحتها. إذا son هو le déterminant possessif والodeur هو le nom. Sa vue me réchauffe le cœur. Ce jasmin, c'est tout mon village. Mon village. Mon هو le déterminant possessif ou le village هو le nom. Le nom. D'accord. نتمنى أنه يكون clair واضح. عندكم أسئلة طرحوها لي. Recopie ce qui change. انقل ماذا يتغير. الشيء اللي يتغير نقلوه. مجيد habite le quartier Amirouche. مجيد يسكن حي عميروش. مجيد هو إذا كي نغيروه بلو pronom personnel هادو سي لي pronoms personnels je tu il nous vous il au pluriel elle au pluriel هادو لي pronoms personnels. إذا راح نديرو il مجيد ولد راح نديرو له il ذكر راح نديرو il habite le quartier Amirouche. هاو هنا دار لكم مجيد كي نتحدث عليه هو راح ندير il. Massinissa va chez son cousin. Massinissa va chez son cousin. Massinissa يذهب عند قريبه. إذن Massinissa ولد ذكر. إذن c'est un nom masculin. وهو كي نتحدث عليه هو حنستعمل il وندير il va chez son cousin. d'accord. هنا دركا في الأخير la phrase interrogative اللي هي la phrase interrogative هي الجملة الاستفهامية. جملة استفهامية. هنا قالوا لك écrit dans ton cahier يكتب في كراسيك tu as son adresse سؤال هنا أو يتساءل. إذا نحن نعرفوا دائما الجملة تبدأ بماجوسكول elle commence par une majuscule elle se termine par un point ولكن هنايا بما أنها سؤال راح تبدأ ماجوسكول حتنتهي point d'interrogation. هذه علامة الاستفهام نسموها le point d'interrogation. وهذه الجملة نسموها جملة استفهامية phrase interrogative. phrase interrogative. إذا هنا وصلنا إلى نهاية هذا الدرس. طولنا شوية لأننا حلينا تمرين مع بعض. نتمنى أني بسطتوا أنكم تمكنتوا من الفهم وإذا حبيتوا يوصلكم أي جديد ما عليكم إلا تفعيل الجرس والاشتراك معنا في القناة. وعندكم تساؤلات طرحوها لي من فضلكم. نحن هنا للإجابة والمساعدة. نترككم إلى فيديو واحد أخرى ونترككم في رعاية الله وحفظه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.